سيد الرئيس، الفقرة الأولى وضع ضوابط وشروط تمليك الأراضي والدور ضمن مدينة بغداد. العفو سيدي جنابك، تنفيذا لأمر سيادتكم ولغرض الإبقاء على إصالة مدينة بغداد وتراثها العريق، تقرر مناقشة وضع ضوابط وشروط لتمليك المواطنين قطعة أرض أو دور سكنية من الدولة أو إنجاز معاملات نقل الملكية. نعم. لا للأصالة ولا للعريق. بغداد سبق أن ناقشنا في هذا الاجتماع مدينة بغداد والمدن العراقية الأخرى رئيسية وشلون صارت تفتقد بالسكان بدون خطة وبدون ضوابط ومخاطرها سواء من الناحية العسكرية أو من الناحية الاجتماعية أو من الناحية الاقتصادية، إن كان من انسحاب الناس من مواقع العمل من الريف، وإن كان بتكدسهم بطبائع اجتماعية مختلفة بل ومتناقضة أحيانا، وإن كان بمواجهتهم للضربة الذرية مستقبلا بالتكدس في مكان واحد. وكل عواصم العالم لو ناخذ موسكو وكل واحد يجي يشيل غراضه ويقعد بموسكو، كل الناس اللي عندها شيء اسمه التخطيط للمجتمع، اكو ضوابط للناس لما ينتقلون من مكان الى اخر ولما يسكنون، وبالذات العواصم تخضع لضوابط مشدده. هسه احنا كل من موجود بالريف يشيل غراضه ويجي بعد يطلع، يعني اللي يتجاوز ويبني صريفه ويبني دامه مال طين وراه تعال لازم الدوله عاد تعالج الوضع الاجتماعي غير المتجانس والوضع الاقتصادي، لان احنا ما نقبل قصر وبصفه دامه او قصر وبصفه صريفه، لكن هذه الحالة مو صحيحة. على هذا الأساس أكو ضوابط الآن للجيش مثلا إنه يمنح الضابط والجندي قطعة أرض في مسقط رأسه، لأن هذه ليش ما تصير لكل المجتمع؟ ليش للجيش نطبقها؟ ليش لكل المجتمع احنا ما نطبقها؟ شنو المناسبة يجي واحد من الريف ينافس ابن بغداد اللي حياته وابوه وعمه وخاله وجده سابع ظهر موجود هنا وما يقدر يطلع للريف، يجي ذاك ينقل غراضه وياخذ وصلة ارض وذاك يظل بالشارع الآخر. يعني شنو المناسبة؟ ليش؟ التسهيلات اللي تنطيها الدولة، واروح الى اكثر من هذا، حتى القطاع الخاص نحدد زمن معين ونزحف بهذا الزمن تدريجيا بما يحفظنا عدم تكسر الحالة الاجتماعية، لأنه الآن الحالة الاجتماعية عندنا في بلدنا من النوع اللي بحاجة إلى معالجة. وأنا طلبت وزارة التعليم العالي تدرس لنا جانب من المعالجات مال الأقسام الداخلية والطالبات اللي تجي أم البصرة ببغداد بدون رعاية أهلها وبدون صلوية أهلها، مع إحساس بالغربة والفراغ والقصص العجيبة الغريبة اللي تحكى حول هذا الموضوع. وكذلك لما تجي بنت السليمانية إلى البصرة وبنت الموصل تروح إلى الكوفة، ليش؟ خلي بنت البصرة بالبصرة وبنت الكوفة بالكوفة وبنت الموصل بالموصل. وإذا نريد نسوي مناقلة لأسباب أخرى يمكن بالنسبة للطلاب للرجال الحالة يمكن شوية أسهل من حالة البنات. حالة مقاربة لهذه الحالة ببنت الريف اللي تجي من مجتمع منغلق عيونها ما تشوف كل شيء، رأسا واحد يفك من فوقها البرقع وتشوف حالة ما شافت، فحتى ما تتهم بالتخلف الاجتماعي تعتقد انه اي شيء يملى عليها من زميلتها اللي هي عمليا متخطية لحالة التقاليد اللي احنا نؤمن بها، تتصور من ترفضها كأنها ترفض حالة حضارية
ومدنية راقية هي فتعتبر متخلفة، فتستحي حتى تسأل انه هذا مقبول لو مو مقبول، مرفوض لو مو مرفوض. اخاف عندنا بس بالريف، هذا عندكم بالمدن غير شكل الامور. فهذه يجوز ما شايفيها او ما لامسيها او ما سامعيها، لكن انا سمعانها وشايفها، يعني شايف قصص جيدة في المقابلات وبالحقائق. فأنا طارح فكرة أن العراقيين توزع عليهم الأراضي حسب مسقط رؤوس كمبدأ عام، لمن يستفيد من الدولة. يعني بنقول بتوزيع قطع أراضي في مدينة المعتصم، هذا إذا قعدنا شيء حي ولا معها، نقول بالأسبقية في هذا التوزيع لمن سكن مدينة بغداد قبل أكثر من 20 سنة. هذا خلص جذور الاجتماعية مقطوعة، هو حالته من 20 سنة وجاي تكيفت حتما هو وأولاده والدنيا كلها موجودة في بغداد. تمر الإسكان تبني مجمع حساب المواطنين. الإسكان تبني لحساب المواطنين. أنا بشكل شخصي أريد أبيع قطعة أرض هم الأسبقية. إلا دولة يروحون يخلصون كلهم يخلصون عود نزحف نقول 15، وإذا ماكو شراية نقول عود 12. الشغل كضروري هنا. طبعا أنا أجد أنه بدون هذه الضوابط الاستمرار تقديم الخدمات من قبل الحكومة ببناء شقق سكنية في بغداد وتوزيع الأراضي تقود بغداد إلى كارثة، والعراق كله عمليا تقود إلى كارثة، لأنه يجيب لنا 5 ملايين من العراق أو 7 ملايين، نص العراق نحطه في بغداد، لأن من يشتغل بالريف، من يشتغل بالمدينة الناحية، من يشتغل بالمحافظة، من يشتغل إلى آخره، وتجي وراها تحوم الطائرة الإسرائيلية ولا تحوم عليكم الطائرة الإسرائيلية. هذا أنا أقولها. حالة شلنا من زمان نحكي بيها وللتثقيف العام تروح وما أدري إيش، ويجي رفيق ويحكيها، والنوبات ندخل بحسابات اجتماعية فكرية مجردة، يعني مو فكرية حية، ونهمل إلى أن صارت وضع بغداد الآن وضع. أنا طارح هذا الموضوع لمدينة بغداد أولا لمناقشة موضوع التجاوز فيه قانون، افترض الناس يطبقون القانون. تدخل مدن قرى كاملة وراها يجي حد بعد الزحايا. السبب اللي ما طبق القانون أول ما حفر، أول ما تواجد مثل الأشياء كم بينون مشاكل. أنا أسوي نفس الحاجة، رحت قبل شهرين مدينة الطابور وشفت الطرف بغداد من هنا رأسا تطلع من منطقة القصور تجي على منطقة الطابور وتشوف بدت وياهم هاي أبو ليش والله جاب تعال يا أبو كان وياي خالد الجنة دار لهم قطعة عاب مصممها قبل شهرين تأييدا كلامك. لما نشوف حالة على شو تسوي إنسانية يعني تسير مروة هاي القرية ستة ولا ستة الله صار سنة متجاوزين هي نفسها حوادث تصير هي مو ما تقضي فهذه هي الفكرة، يعني ما لها علاقة بحضارة بغداد، موضوع اجتماعي اقتصادي
شاء الله نتوسع في المحافظات أيضا، نحدد الاستيعاب، القضاء نحدد الاستيعاب، الحين نحدد الاستيعاب، لكن وياها لازم تصير تسهيلات في القرى. سيادة الرئيس إذا تسمح لتسهيل مناقشة الإخوان، لأن هذا الموضوع مكمل اللي طرحته جنابك وطرحه جنابك قبل 5 سنين أو 4 سنين. الموضوع اللي نوقش قبل اجتماعين في مجلس الوزراء، والموضوع اللي سبق قبل أشهر، واللي الآن بعمل حقيقة جدي نأمل أن نتمكن نقدم به شيء عملي. هو الموضوع الأول هو الانتهاء من موضوع المجمعات الفلاحية، أي تحديد مناطق التجمعات مع دور الدولة في تقديم الخدمات، أي مد الطرق والكهرباء والماء وتوزيع القطع على المواطنين وتحديد حد أدنى وحد أعلى، ومنع الخدمات من المناطق اللي لا تشمل بهذه التجمعات. احنا رغم صار 4 أشهر بس سيادتك يعرف هذا العمل مو سهل جدا، ولكن قاطع شوط جديد، واخر اجتماع سويناه قبل كم يوم. انا متفائل حقيقة من المبادئ والأسس، والآن بالطريق تجيب الأسس اللي بنمشي في تثبيت المجمعات القروية، وما هي نوع الخدمات الدولة اللي تسويها، وتنتهي بعد الدولة ما تبني إلا لما قرية تيجي تجيب ناس من برا كعرب، هذه تحاول تبني. أما العراقيين قطعة الكاع يأخذ سند أسود يروح للعقار يأخذ بدون فائدة ويبني ونعطيه تصميم بلاش، يعني وفق التوجيهات سيادتك. ذاك الاجتماع وجه سيادتك أنه في تحديد توسعات المدن العراق، وبشكل خاص بغداد والبصرة ونينوى، وتحديد مناطق إقليمية جديدة بما ينسجم والنمو السكاني. وإحنا وين اللي يصير البشر؟ يعني هو أيضا المفروض مو البشر بكيف هو ما يجي يتجمع، إحنا وين نحتاج لهذا البشر وين لازم يكون. أيضا هذه اللجنة فيها السادة الوزراء، جبنا من الأجهزة الفنية وحسب الأسس اللي صار الاتفاق عليها في توجيه سيادتك في ذلك الاجتماع، وراح تصير. ومن الجملة اقترح أن يكون مدينتين رابعة لبغداد على بعد بين 30 إلى 50 كيلومتر، وفي صيغ وتحديد توسع بغداد. هذه الحقيقة كخلفية ماشية أو راح تنتهي، لكن يبقى شيء مهم فعلا للوقت الحاضر، وحتى من تنتهي فكرة تحديد المدن وسيادتك يقول تطبق هذه التعليمات، التخطيط والصناعة في توسعها والزراعة والجهات الأخرى، تبقى عملية انتقال المواطنين من مدينة إلى أخرى، من الريف إلى بغداد، عملية يجب أن التملك، يعني توزيع القطع على الأراضي. هذه كلها إذا ما تنوضع لها ضوابط راح تخلق مشاكل في تطبيق حتى الفكرة اللي راح نجيبها في تحديد القرى وتحديد المدن. ما راح يصير فيها التسع، نحدد ولكن نشوف التداخل كلش كبير، وراح نشوف ناس من أهل بغداد ما عنده قاع، لأن احنا محددين التوسع، ما عنده قاع ياخذها حتى بالشراء، ما عنده بيت يأجره، هو من أهل بغداد، لكن جايين ناس من خارج بغداد فعلا ماخذين وقاعدين. هاي الحالة راح تظهر خاصة في حالة تحديدنا للتوسع، الآن ما محدد، ولذلك يا هو يجي يحصل وده تكبر المدن اللي موجودة. فوضع أسس، وهذه الحقيقة أنا في رأيي مو بس ناخذ الأفكار اللي نناقشها، احنا نطلع على تجارب عدد من الدول اللي قدرت تحافظ لمدة 30 سنة على توسع مدنها المركز. يعني اكو دول بدون مشاكل قادرة محددة نسبة نمو العواصم بشكل خاص اللي ما تتجاوز 10% بأي حال من الأحوال، وفق تعليمات وأسس من يدخل ومن يخرج ومن يعمل حتى بأجور وقتية. ما أقول ناخذ بنفس التجربة اللي يمكن نجد فيها تعقيد، يمكن المواطن يضوج، ولكن نطلع عليه إضافة إلى احنا واقعنا. وهذا يجب سيادة الرئيس يرتبط بعدة عوامل.
مو بس موضوع الأرض، وموضوع الأرض وموضوع العمل وموضوع الشراء، نشتري بيت يعني، وكيف نجد وسائل بحيث ما تصير بها يعني شكاوي معينة. بما في ذلك يدرس موضوع قانون التجاوز ومن يتحمل المسؤولية في حالة يمكن القانون نقول عليه شديد جدا، بس سيادة الرئيس ما لامس حال المشكلة، ما يطبقون زين. هذول شو نسوي لهم؟ محافظة عندي صادر ملكية أرض باقية 4 سنين 5 سنين ممكن بيها. اي يعني سيادة الرئيس الشمس شلون؟ لازم هو هذا القانون يطبق عليه، يطبق على الإداري اللي يخالف ما ينفذ. لأن ليش وزارة الزراعة لنا إياها النسخة وناخذ بها قرار ونسوي خطأ 5% يطلع بينا نصححها فيما بعد. حتى الناس بساتين واقفة خاوية ما بيها حد، هذا منه هذا بيت الدهوي، هذا منه هذا بيت ما أدري منه، هذا منه هذا بيت الباتشيتش، واقف صفهم فلاحين يكين. ليش نقبل احنا تمشي حالة صادرها ونوزعها نعطيها للفقراء يشتغلوا فيها للعرض، هم حق من هذا البشر. يجي يقعد بقاعة ويفلح قاعة، احنا الممنونين، احنا مستعدين ناخذ له سلام يشتغل. اما يعوف قاعة وبستان 5 سنين 7 سنين وفي 15 سنة 20 سنة. والله سيادة الرئيس احنا مسوين قانون بالمناسبة، احنا مسوين قانون اللي متعاقد خلال 2 سنين ما يزرع تنسحب منه، نقول اللي ملكه بستان مثلا خلال 5 سنين هم لازم يتوقف ما هي ثروة قومية مال تملك. ولا بصرف ولا ليش ما 2 سنين التعاقد كل انواع الارض، كل انواع الارض. سبب عدم التطبيق الجمعيات الفلاحيه ما تبي تكون شيء، والمحافظين ومدراء النواحي والقائمين المقامين هم ما تبي ما يريد. عبالك مطلوب بس لازم فلان وفلان وفلان يتواقعون ويا الناس. هو الاخ يريد يصير خوش ادمي تجاه واحد، لكن ينسى انه لازم يكون خوش ادمي تجاه 14 مليون. سيادة الرئيس اللي توجهت به ضروري جدا من الآن أن تنوضح هذه الأسس، بس نعطيها الخلفية لإجراءين مال تجميع القرى وتحديد توسيع المدن. لكن هذا حتى إذا أنجز، إذا ما وضعت الأسس في تحديد انسياب المواطنين من الريف للمدينة وبالعكس ومن مدينة إلى أخرى، أنا أعتقد التطبيق راح يكون صعب جدا. فأشوف هذه القضية يجب أن تدرس دراسة دقيقة من خلال الناس اللي لهم علاقة مع الاطلاع على تجارب مماثلة، لأن احنا سيادة الرئيس ما مطبقين تجارب من هذا النوع في تحديد الانسياب. وما أعتقد هذه التطبيق يجي بس بأسلوب المنع، أكو ضوابط وأكو أسس بحيث المواطنين يتوعون عليها، وراح تكون عملية تطبيق سهل. شكرا. سيد الرئيس، بالإضافة إلى النقاط اللي تفضل بها السيد النائب الأول، من الممكن ومن الضروري أن نعد ضوابط، وأنا أقترح أن لا تكون ضوابط وإنما تكون بصيغة القانون لتنظيم السكن وتملك الأراضي السكنية ودور السكن في العاصمة، مثل ما اقترحت سيادتكم كخطوة أولى تكون هي مرشد في المستقبل لتنظيم السكن والانتقال إلى المدن الأخرى قياسا إلى الوضع الإقليمي لكل مدينة. الصيغة اللي اقترحها السيد النائب الأول هو أن تشكل لجنة من المختصين تدرس هذه المسألة وتدرس أيضا التجارب الأخرى، ثم تعد مشروع قانون. وأنا أقترح أن هذا مشروع القانون يناقش في المجلس الوطني ويعطى فترة كافية لاستيعابه من قبل ممثلي أعضاء المجلس الوطني اللي هم قسم منهم من بغداد، قسم منهم من المحافظات اللي يعانون أيضا مشاكل مماثلة، حتى القانون يتنضج وثم يصدر ويباشر بتطبيقه. إذا تريد تمشي القانون المجلس الوطني لازم تقول لهم كل من مو من أهل بغداد
انت اخوي هاك قاعك لي جدا. لا سيدي هو موثق عضو المجلس الوطني. نعم. عضو المجلس الوطني. المناقشات من هذا النوع كثير موضوع. لا هو عضو المجلس الوطني يعتبر عضو في مؤسسة مركزية، وبالتالي لا ينطبق عليه القانون مثل المواطن الآخر، لأنه هم لما ينتخب من قبل الشعب وتمثيل الشعب في العاصمة فيكون في حكم ابن العاصمة. يعني هذه مثل الوزير، مثل وكيل الوزارة اللي يعين بالمركز يكون هو من البصرة أو من الموصل، هذا ما لازم ينطبق عليه قانون 20 سنة، لأنه الدولة هي تختاره لمهمة ذات طبيعة مركزية. هذول ايش قد يسوون 150 200 واحد بالدولة العراقية 300 ما يخلقون مشكلة يعني. واصلا اغلب المشروعات السكنية الان اللي تصير هم لهم نوع من الافضلية بها، فما ما يسوون مشكلة 200 300 واحد. هم اللي يسوي مشكلة هم مئات الالوف من البشر المواطنين العراقيين اللي نسحوا الى العاصمة احيانا بدون مبرر وبدون ضوابط. يعني هي احترامات واحد يجي للعاصمة بدون مبرر، لكن واجب الدولة ان تتدخل في تنظيم الحالة، واللي هو لو يشوف العاصمة حالته احسن عليه جاي العاصمة من يجي العاصمة. مركزي واللي هو كشخص سيادة الرئيس، عندي ملاحظتين على النقاط اللي أوردها الرئيس طاهر. أرجو أن يستفاد منها اختصارا للوقت، ولكي لا يحدث تداخل فيها يسوي لنا مشاكل، قد يجوز يسوي مشاكل في تعيق عملية إنجاز المهمة، وخاصة مهمة التجميع الفلاحي. في القانونين شنو فاتح التدفئة؟ لا ليش يسوي؟ الفصل كله هم ذن هو اللي يسوي. فصلين في قوانين الإصلاح الزراعي اللي صارت بعد تموز، قانون 30 وقانون 117 فيها تحديد في باب التوزيع على الفلاحين بتخصيص القرى الحصرية، القرى النظامية. أرض الزراعة والعراق دخل التوزيع فيها من نهاية عام 74، والآن ما صار هذه موزعة، تملكها الدولة وما موزعة إلا الأرض اللي ما فيها فلاحين فقط. كل الأراضي الآن المسكونة من الفلاحين في العراق انتهى التوزيع فيها، وانتهى تحديد القرى فيها، تحديد القرية بالقانون موضح أو محدد بجملة مقررات أو يستند على جملة عوامل، منها أن تكون القرية جنبت يعني نعم مصفرة وغير موزعة، مصفرة وغير موزعة إلى أي بشر، لا إلى الدولة ولا إلى الحكومة، غير مستخدمة يعني. وموضوعة أو محددة على أساس الاعتبارات التالية: واحد، أن تكون متوسطة للمقاطعة أو المساحات المقاطعة المشمولة بالسكن، الزراعية المشمولة بالسكن، بحيث يتراوح البعد من 7 كيلومترات إلى مثلا كيلومترين أو إلى كيلومتر، أو الحد الأعلى يكون 7 كيلومترات، بحيث تكون المسافات متقاربة نسبيا لكل الفلاحين اللي راح يسكنون بالقرية. ما أمكن أن تكون القرية في أراضي غير زراعية أو غير جيدة زراعية، يعني أسس عامة وتحديد مكاني، فلا أسس مبدئية عامة يجون يطبقوها على المكان. مثلا ما صار، مثلا عندنا هسه وضحت الناحية العملية ما صار، هسه أوضحها بشكل أفضل. مثلا مقاطعة لألف ل300 فلاح، 300 فلاح 20,000 دونم. هذه 20,000 دونم من ضمن 20,000 دونم تختار القرية على هذه الأسس أن تكون في منتصف 20,000 نفس
كثيرة سياسة ما رئيس كثير. سياسة رئيس في غزة ثاني ماشي فوق عمر الطيارة. كل دامة عن دامة لا، ولا قرية كل هذا خذ مشروع المسير. نعم سياسة رئيس مو مختيرة ما منفذة، اختيرت وموجودة الآن في الخرائط ومصفرة. إذا طلعت وحدة من القرى، كل القرى اللي أشرت بالإصلاح الزراعي إذا طلعت منها قرية موزعة أو مستعملة من قبل الدولة إلا بقرار مركزي يعني إلا بقرار من رئيس الجمهورية، إلا قرار يعني قانوني محدد مكانها. نعم محدد مكانها على الخارطة ومساحتها ومسقطة على خرائط التوزيع. وممكن إذا اللجنة ترجع إلى خرائط التوزيع في مديرية التوزيع في وزارة الإصلاح الزراعي وتطلع المكانات مال الخرائط وتسقطها على الأرض. هذا بارد غبار ذري. هذا نعمة هذا بارد. نحكي عن تنظيم القرى والعجل مجموعة فلاحين احنا. هاي من 58 لي هسه الله بنزل بينا. لا ما مشغلية المفروض يعني يشتغلوها قبل الاجتماعي ما مشغلية الأطراف. أنا مو من الجو من شغلها من ذاك الاجتماع. هاي ذاك الاجتماع. لا ما مشغلية جربوا ولو غير. رئيس الحالة اللي وجينا خوفا من اللجنة تروح تسلف أجهزة ما عاد تطلع على لا وتروح تختار هم أساسيين تفضل تستملك قطع من الفلاحين. لا بالعكس أنا أعتبر هذا مرة يمكن بحث من التواصل من الأمور اللي احنا ما انتبهنا له كان لازم نخلي. لا السياسة موجود كل الأحد بس ما مطبق هذا. ما مطبق إلا في قرى قليلة ناخذ فيها وبعض القطاع اللي صار فيها استصلاح لا مو صار فيها ري تغيرت يعني مو مستغلة قانونيا يجوز نتجاوز عليها. قرية تتغير. الأساس هو عبارة الزراعة والري بعيدين عنه. نعم هي نفس حتى الخدمات فقد يجوز متجاوز عليها ولكن ما مستخدمة قانونا. لا نفس الجهة يجوز فلاحين متجاوزين عليها يجوز الدولة متجاوزة عليها. لا كلها ما ولكن هي مصفرة من الناحية القانونية. نقطة أخرى شاكر رئيس بالنسبة للدراسة أيضا اللجنة اللي كلها تدرس بناء الحوشرات في بغداد أو المدن اللي تفرع من بغداد. أرى أن يدخلون عامل يعني في حسابهم في حساب اللجنة وهو عامل وضع بغداد يعني مدينة بغداد القائمة حاليا وامتدادات الكثافة السكانية أو اتجاهات الكثافة السكانية في جبهات ريفها محدد ب4 جبهات وكل جبهة لها ظروف خاصة يعني كل منطقة كل جهة لها ظروفها الخاصة. جهة الشرق معروفة ظروفها أكو ناحية الراشدية وأكو معسكر الراشدية اللي محرم كذا مساحة إلى خاصة نسويها. أكو منطقة قام بمساعدة امتدادات التجاوز لمدينة بغداد اللي طالعة واصلة عن طريق الطريق القديم. وناخذ ناحية أبو غريب جهة الغرب وجهة الشمال أيضا لها ظروفها وجهة الجنوب لها ظروفها. فنراعي أيضا بناء هذه المدن التركيز السكاني في تلك الجبهة من بغداد ونعامل مسألة الجبهة المواجهة لمدينة الثورة مثلا اللي يسكنها 1,000,000 بشر وحدها بشكل يختلف عن الجبهة اللي تستند على مدينة الكاظمية واللي هي أصلا مدينة الكاظمية اللي نعتبرها كحي بعيد عن بغداد الأصل بغداد النفس مفردة صح. يجوز نعامل موضوع الجنوب جنوب بغداد اللي هي الكراسين وجزء من تل محمد واللي ظروف المعسكر يحبها وجالة ومدن أخرى تختلف عن جهة أبو غريب. تريد المدينة تبنى اللي أساسا لغرض التخفيف من كثافة السكان في بغداد
التنفيس عن بغداد تبنى بمكان يراعي الكثافة السكانية. يعني مو نبنيها بأبو غريب أو منطقة أبو غريب وننقل لها ناس من الثورة أو بأمل أن ينتقل إلى ناس من الثورة، أو أن تخفف من الهجرة إلى الثورة. لازم تبنى في قاطع الثورة لكي تخفف عن الكثافة الثورة ولكي تصد الهجرة المستمرة من الريف إلى الثورة. ويعطيني بنظر لاعتبار عملية استخدام هذا المتنفس في الظروف الطارئة، وهي مثلا عملية المسير من بغداد في ظروف طارئة في حالة الحرب الجوية. توقع أن بغداد تنضرب، نريد نخلي 2,000,000 نسمة من بغداد، أن يكون محسوب المتنفسات هذه لاستيعاب جزء من هذا البشر اللي راح نخليه في مدينة بغداد، بالإضافة إلى ما موجود من قرى وبيوت فلاحية مضاعفة. وزير الحكومة المحلي تركيز على النقطة الأولى. نعم الأولى طبعا. سيد الرئيس في مقدمة حديثي أطرح اقتراح يعني انسجاما مع المبدأ اللي تفضلت به يعني أساس الفكرة. المقترح الأول أن يطبق المبدأ اللي تفضلت به على الفور، على دور الدولة اللي تباع الآن بالمزاد العلني، حتى ما تباع إلا لأهل بغداد. هذا المبدأ الشرط اللي تفضلت به من الآن، لأن هذه الدور ستباع إلى أي مواطن بدون أي شرط سوى شرط أن يسدد قيمتها. والحقيقة سيادة الرئيس أصبحت مجال للمتاجرة أيضا، يعني الناس اللي عندهم فلوس يتاجرون، يشتري عدد من البيوت بأسماء أخرى، ولده وأخوته، ويتهين الفرص حتى يتاجر به. فالهدف من بيع هذه الدور هو لتوفير هذه الدور لعدد من المواطنين اللي ما عندهم دور، أساس الفكرة، وليس هو هدف تمويل الاقتصادي هذه بالتأكيد، ولكن اللي حدث هذا. مع الأقل بالقانون إنه سيدي ماكو أي شرط، بس إله حق يشتري بيت واحد المواطن وأن يسدد فلوسه فورا، بس هاي أنا يعني ما بي إنه شرط أن لا يملك هو وزوجته عليه. سيدي ماكو شرط، لا ماكو شرط سيدي. وزير المالية ما بيقدر يعطينا فكرة. الدورة اللي تنباع الآن في عوته ماكو شرط. لا سيدي ماكو شرط، بس اتفقنا إنه سيدي ماكو أي شرط، لا يحق له شراء أكثر من دار واحد أو 4. سيدي بأسماء أخرى يشترون يعني على الأقل سيادة الرئيس، على الأقل الآن نطبق هذا المبدأ على الدور اللي تباع، أنه ما له حق. هذا شرط جديد منطلقين من فكرتكم اللي طرحتوها. كل من يتقدم إلى المزاد لشراء مثل هذه الدور أن يكون من دور عددية كثير سيدي. فكرة عدد مالية والله سيدي. هو مو بس الموضوع العدد، بس هو في تقدير على شيء الحصل لا يمكن أي شخص يشتري لغرض المتاجرة، لأنه الأسعار اللي تباع بها أعلى من الأسعار اللي كانوا يبيعون أكثر الدلالين بهاي الأسعار. يعني اللي عندهم أراضي الآن أوقفوا بيعها وقالوا نفضل البيعها بالمزاد ولا حنبيعها بالطريقة السابقة. يعني في حي سومر خلف منطقة عدن والشعاب أراضي مقابل انباعت ب 125 دينار، يعني أعلى من الأراضي بالكرادة وبالمدري. وين؟ في حي سومر خلف يعني منطقة يعني السدة الشرقية، يعني وين حي الشعب حي عدن انباعت ب 125. وهاي جاية يعني الإقدام عليها كون إنه أهل المنطقة يميلون إلى أنه هم نفسهم هم وقاربهم هي أهل المنطقة هذول مقاولين أطلب على المواطن يرجع موظف يشتري المسألة 125 لا يستطيع بيعها، يشتريها ويبيعها لأنه يخضع إلى ضريبة تصاعدية تصل إلى 75%، ولا يمكن لشخص من الأشخاص يشتري ويبيعها، لأنه قلت لك الضريبة تلحق 75% بالبيع.
وهو على اعلى معدل ضريبي موجود. يقدر يقول اشتريت 7 أشخاص يشتريها من الدولة. سيد قبل بالكادوج المالية قد يكون صحيح، يعني البيع ما يتم بعد يومين و10 أيام، بس أنا أكد سيادة الرئيس والقوائم موجودة 80% من البيوت البيعات راح يتاجر بها بطريقة أو بآخر. أنا أكد هذا حقيقي. احنا ما علينا سواء نباعد او مباعد. السوق السوداء. نعم. السوق السوداء تحدث العقول الإنسانية نعم. عن محاربتها. نعم. إلا بالكثرة. نعم. بالكثرة. لأنه يجي هذا يعني أي كلامك مو هو ما يبيعه. يقول لي أنا أطلبك. تقبل حوالي 3500 طالب من ضمن خطة القبول مع المؤسسة المعاهد الفنية. يمكن يكون مناسب ضمن التوجه الجديد أنه هذه نطلعها إما الثلوجة أو الكود أو واصل. يعني طلعها للضواحي. طلعها للضواحي. حي بيها ناحية، حي بيها قضاء، حي بيها العمل. نعم. منطقة. أما أهل المنطقة يبيعون عليهم لبن، يبيعون بيض، ويبيعون دجاج، ويشوفوا الناس لابسين زين يتأثرون. يعني تابع المؤسسة المعاهد؟ نعم مؤسسة المعاهد الفنية. يعني يدرسوها سيادة الرئيس بغداد كافي مؤسسات وخشب. وضمن نفس المنطلق أي كلية تستحدث مستقبلا ما نسويها ببغداد، وإنما تكون إما بالجامعات الفرعية خارج المحافظات يعني موصل صلاح الدين وبصرة، أو إذا هي كلية قائمة نطلبها بالضواحي. يعني في بغداد نهائيا أي توسع جديد ما نسويه. شكرا سيادة الرئيس. رفيق سمير، خطر على بالي نقطة ما كانت خطرة على بالنا. يعني بغداد هو العراق كله نحبه، صارت الذرة مالته تسوى عندنا ذرة يورانيوم مخصب. بس بغداد لها مكانها الخاصة، يعني مو فقط من الناحية التاريخية، كل العواصم بالعالم يشوفون صورتهم، يشوفون مجدهم، يشوفون حضارتهم، يشوفون بلدهم كله. لما يقولون بغداد مثل ما نقول العراق كله. بس هسه احنا من نقول بغداد يعني لا يزعلون العرب، كأنما نشوف الأمة كلها. نقول العراق والله صارت أشوف الأمة كلها. من نقول شعب العراق أتصور شعب الأمة اللي بالصورة اللي احنا فيها. ممكن العواصم هذا واحد من الأسباب. كانت تطرح في فترة من الفترات إمكانية نقل العاصمة على غرار ما صار في واشنطن. احنا هم اهل واشنطن وحدهم مثل بغداد، هم ينقلوها للعاصمة. وهسه صار اسمها من قبل، بس هسه قبل ما يحكون عن الفليلة بليلة، وهسه صار تواصل. فالاهتمام ببغداد من كل الأخوة الوزراء وقادة الحزب لازم يعاونون بالاهتمام ببغداد. كل واحد عنده فكرة يخليها لبغداد حلوة، بغداد أحسن، بغداد تنفض أي شيء غبار عن العراقة اللي موجودة بيها. فما لازم يقصر في هذا المجال. وأنا في الواقع لاحظت غياب أغلب الأخوان الوزراء عن الندوة اللي عقدت واللي كانت تبحث في شؤون بغداد. فالعمارات هسه بغداد كان لها طابع امتداد الأفقي. العمارات وين ماكو فراغ نحط عمارة. احنا لو مدخلين نظام العمارات كوننا بعدنا جديد، ما يعني بعدها نظام العمارات شيء جديد. لو مدخليه بحلاوة بغداد يعني تحلي بغداد، تنطيها طابعها الخاص. من الطيارة مثلا صورة من الطيارة ناخذ البغداد،
نقول العمارات تنحط هنا ركن هنا ركن هنا ركن، ويصير تقاطعات بين الأركان، بحيث هي تدخل كحالة مجملة في بغداد، مو حالة تزعج الرونق اللي ماشي عليه مدينة بغداد كحالة عامة. هذه يعني الواقع ما انتبهت له، مني اسبوع وجاي بس يلا جيت على بالي. فما تشوفونها بعد بها مجال بغداد، فبعدنا يعني كوننا بعدنا جديدين. خلنا ناخذ البغداد من الطائرة، وبعدين شلون ندخل العمارات كحالة مجملة بدل ما تكون حالة منفرة ومؤذية للرونق الأساسي لمدينة بغداد، ونسوي هم نفتح عليها ندوة، ما طلنا بعد جديدة شغل. فأكو كثير أمور يرادلها تصير بوقتنا. أولا الأجيال الجاية ما راح تصير قوية مثلنا، هذه منهن يرادلها قرارات هيك، مو يجي واحد بالبرلمان يثير له حكاية وإذا مخربط كل الفكرة. بعدين احنا بعدين على أرضية جديدة، هسه شنو نسوي غلط؟ ترى نحط كأنه فوق أكتاف الأجيال القادمة حالة مؤلمة يظلون يشتمون عليها. فمن هسه نشتغل على هذه الأمور الجديدة. فهمنا وقت الأخرى نسوي دراسة ونكلف وصور بالطائرات وما أدري إيش، وهم بلشي نشوف شلون العمارات ندخلها كحالة مجملة بدل ما تكون حالة مؤذية للمدينة بغداد. من حيث الشكل للعمارات اللي تنشأها أمانة العاصمة طبعا حالة مجملة بشكل راقي، بس أنا أريد يعني من حيث الحالة ككل، مو فقط حالة العمارات اللي تبنيها أمانة العاصمة، اللي تبنيها وزارة الإسكان والتعمير، اللي يبنيها المواطن نفسه. فنقول به يعني هذه الأماكن محرم بها بناء يزيد عن كذا طبعا، هذه الأماكن محرم عليها واجهة إلا بوفق كذا. نعم. العفو سيدي، بالنسبة للموضوع اللي قام يمشي سمير بالكان يحكي على بغداد، حالة هي هاي الحالة اللي نهض العراق، واحد من يحكي عن البلد وعن الشعب يحس انه يستحضر كل ما هو مشرف بالتاريخ، يقدر يضحي، يقدر يشتغل، ابداعات تصير غير اعتيادية، وروحه تعيش فوق الارض. يا الله اشتغل. العفو سيدي، بالنسبة لبغداد والأسئلة اللي كانت أو اللي كانت تدور احنا ننقل المدينة خارج بغداد، الحقيقة هو كان حجم المشكلة المطروح، الأمر اللي يخلي بعض يعني المسؤولين بالدولة أن يفكرون ما إذا يبقون العاصمة في بغداد أن ينقلوها. هذه إضافة إلى عدم طبيعي أن أقول عدم الوعي بدور بغداد في تاريخ الأمة وتاريخ العالم، واللي يجب أن ينهض من جديد، والبناء الجديد اللي يكون بوجودك سيدي ووجود الحزب يجب أن يكون بناء شامخ وبقوة وبتحدي للزمن. يعني يكفي أن نشوف آثارنا قائمة لحد الآن وبيها هذا النوع من السير. بالنسبة لارتفاعات يا ليش مطلعين الورقة اللي هنا؟ ايه بالنسبة للارتفاعات سيدي والمقاسات للأبنية في مدينة بغداد، الحقيقة هو محدد التصميم الأساسي للمدينة،
لكن لو نجي على التصميم الأساسي ونشوف نسب التنفيذ والالتزام به ابتداء من دوائر الدولة وانتهاء بالمواطن، لنشوف أول من يخرق هذا القانون اللي يشرع ويقر من أعلى سلطة موجودة بالدولة هو الدولة نفسها والجازة تحت. ولو نجي ناخذ شارع الخلفاء من الدولة، شارع الخلفاء سيدي بعد ان انفتح وصار حاله وضع بالحالة اللي احنا نشوفه، احنا بدينا ناخذ هاي المسألة سيدي وندرس منطقة من مدينة بغداد حتى نخلي هذا يكون مقاس موحد للشارع وللمنطقة. فكلفنا الحقيقة شركة من كبريات الشركات الاستشارية الموجودة بالعالم، وبناء على توجيهك اتذكر بزيارة اللي بشارع الخلفاء وقفت امام الجامعة لإعادة دراسة تصميم. نعم سيدي. لكن هاي كفكرة منها سيدي موضوع هذا الحساب. نعم سيدي منها احنا يعني احنا شفنا اكو واقع امامنا فارض نفسه مثل ما تفضل السيدي بداية الحديث حول المتجاوزين، يعني اكو في بعض الاحيان امور تفرض وجودها وعلينا ان نجد الحل له، يعني مجمع بشري موجود في منطقة متجاوزين فما علينا الا نوجد لنا صيغة قانونية نكيف وضعهم الجديد. فاحنا جينا شفنا امام شارع الخلفاء هو كان شارع الجمهورية وصورته محلوة، والان شارع الخلفاء اللي لازم يمتد بهذه يعني ياخذ شموخ الخلفاء العرب حكمه وظهره. فكلفنا شركة استشارية سيدي وجنابك اطلعت على يعني تصميم الشارع، الارتفاعات، واجهات الابنية كيف تكون، الاحياء اللي بعد هذه الواجهات. من هذه الفكرة انطلقنا الى احياء اخرى من بغداد نفس الشيء نحدد بيها الارتفاعات، شكل الابنية وغيرها من هذه طبيعي ليس بمعزل عن التصميم الجديد لمدينة بغداد اللي سيادتك امرت به ومن قبل بالحضرة الكاظمية. العفو سيدي ماشيين اي نعم سيدي. نعم سيدي وحنا جزء من المقاولة اللي هو السرداب يحيط دائر مدار الصحن يسوي فتباحة مكشوفة بحيث ما تستخدم للسيارات وإنما للمارة فقط حتى تنطي للضريحة وللمرقد يعني نوع من الجمال يعني القدسية والهيبة. إضافة إلى ذلك سيدي أكو منشآت كثيرة رح تكون حوله، منها منشآت تسويقية ومنها منشآت خدمية ومنها الأفكار اللي أمرت بها سيدي بأن تكون يعني أن تكون أكو بعض المنشآت التربوية كذلك بجانب المراقد الدينية في منطقة الكاظمية. إضافة إلى ذلك احنا المنطقة كلها نسوي دراسة لأنه منطقة النعشخانة اللي هي قريب من الكاظمية وأرض كانت تعود إلى وزارة الأوقاف بعدين ملكت إنه كذلك اكو لها دراسة لكي يشكل امتداد للمنطقة نفسها. عندنا كذلك دراسة بمناطق اخرى سيدي الكرخ احنا ماشيين بيها، مرحلة اولى هي شارع حيفا منطقة باب الشيخ كذلك، وعندنا التصميم الاساسي الجديد للمدينة سيدي اللي ياخذ اعتبارات جديدة وليس الاعتبارات الاولى اللي كان ياخذ التصميم الاساسي، وهو الدور الحضاري والثقافي الجديد والسياسي الجديد لمدينة بغداد، وبالتالي ما هو شكل المدينة. فجبنا به وقتها كان سيادتك موجه ان يكونون يابانيين باعتبارهم يعني ناس دؤوبين واثبتوا الكفاءة بالعراق الحقيقة، بس احنا ما خلينا الفريق الياباني لوحده يعمل، حاولنا ان نزاوج افكار عالمية معه حتى لا يكون التصميم متأثر يعني بالفكر الياباني او العقل الياباني. زاوجناه مع افكار ومع استشاريين من يعني بلدان مختلفة، بس اللي يقود الفريق هو
شخص ياباني. ان شاء الله بتوجيهاتك سيدي ودعمك ان ترجع بغداد. وهاي سيدي التصميم الحقيقة احنا همينا يعني مفكرين ان نسوي عليه ندوة بعد ما ينجز، لانه هذا تصميم مدينة ولازم الجميع يناقشوه يعني. ان شاء الله من ينجز حيث الله تكون الى ندوة نفس الشيء. واحنا ماشيين بالاتجاه اللي وجهت به سيدي، هو ان تكون اكو ندوات لكل المشاريع الحيوية واللي تعمل على نقل المدينة يعني نقلة نوعية كبيرة، فيجون ذوي الاختصاص والآخرين أن يناقشون المشروع وينطون ملاحظاتهم، وبالتالي تكون الفكرة أنضج من الفكرة اللي احنا نطرحها. شكرا. سيادة الرئيس، بالنسبة إلى ضوابط تملك المواطنين لقطع أراضي أو بيوت أو شقق سكنية في بغداد، احنا راح نصدر توجيه أو تعليمات إلى الاتحاد التعاوني الإسكاني أن يعمل بها من الآن، لكن إذا ظهرت عندنا حالات واستفسارات أو قد تكون استثناءات نتداول بها مع السيد النائب الأول للسير بها. محمد هذا موضوع كبير ندرسه ونحط أسس ونناقش لهم ونطلع، لأنه احنا مو من عادتنا نطرح فكرة ونتراجع، يعني هذه مرحلة انقضت من حياتنا. الآن نتأنى نطلع الفكرة مستقبلا من كل الجوانب حتى التنفيذ نمشي بقوة تنفيذها بدون تراجع. سيادة الرئيس، أنا أعتقد بأنه الضوابط بالنسبة للجمعيات التعاونية الإسكانية وتمليك الشقق السكنية العمارات اللي نبنيها للمواطنين، هاي نقدر نعرضها على السيد النائب الأول، وإذا نسب أنه عرضها على سيادتكم أو هنا يمكن أن نمشي بها. ما راح نطول احنا كثير. نعم. يعني هم راح نكلف لجنة تدرس لنا الأسس وتقدم لنا إياها وتتعلق بها. نعم. سيادة الرئيس، الشيء اللي تبيع الدولة، الشيء اللي يبيع المواطن، الأرض، البناء، الأمور الأخرى. سيادة الرئيس، بالنسبة إلى ما طرح الأستاذ وزير الحكم المحلي، عدم التوسع في البناء في بغداد أو عدم الاستمرار به، أنا أعتقد بأنه الحاجة اللي مثبتة بالنسبة للوحدات السكنية في بغداد كبيرة بوضعها الحالي، وفي كل المحافظات. يعني عندنا إحصائية عددية لحاجة السكن الآن في كل المحافظات هي موجودة، وفي بغداد أتصور في الوقت الحاضر ما يقارب من 100,000 وحدة سكنية مطلوب تنفيذها في بغداد لسد النقص، وأيضا لإزالة ما هو دون الحد الأدنى الصحي المطلوب لسكن المواطن. فبالنسبة للحركة والنشاط في بغداد يجب أن يستمر، ولفترة طويلة احنا راح نبقى محتاجين لهالحالة. بالنسبة للتصميم الأساسي سيادة الرئيس، اكو اتجاهين، وكثير من العراقيين يميلون الى الاتجاه اللي يقول السكن الكثيف، يعني على هالهكتار تكون كذا وحدة سكنية. اكو اتجاه يروح الى بناء العمارات العمودي، اكو الاتجاه الثاني اللي هو يكون بناء واطئ ولكن صغير المساحات. ويعني انا شخصيا في اجتماع سابق قبل سنة ونص لاحظت انه اميل الى في كثير من المناطق ان نوزع عرصات صغيرة ونحصل نفس الكثافة السكانية في الهكتار من الذهاب الى العمارات العالية، خاصة وان في بغداد اكثر من منطقة فيها تحديد من ناحية الارتفاعات وتحديدات وزارة النفط من حيث استغلال الارض اساسا. فلو يعني الرفيق سمير
ناخذ هالاتجاه أيضا بالتصميم الجديد قد يكون ملائم جدا إلى سكن العائلة العراقية، وحتى على الحفاظ على سمة بغداد، أنها كونها ليست من المدن ذات الارتفاعات الشاهقة في كل مناطق. شكرا نعم سيدي، بالنسبة للارتفاعات الحقيقة وجهتني من فترة يعني حول مجلس وزراء صار حديثهم كذلك حول الأوضاع الاجتماعية اللي تخلق بسبب السكن العمودي وضرورة تحاشيها كعراقيين. الحقيقة احنا اطلعنا على تجارب الآخرين وعلى كل الآفات الاجتماعية اللي ظهرت ابتداء من أمريكا ومرورا التجارب اللي صارت في المنطقة العربية. التصاميم الجديدة ما صارت فرصة سيدي أن تطلع عليها. لما يعاين على العمارة وهي يتراءى له وكأنه هي سكن يعني أفقي عمودي، لكن هي عبارة عن دربونة بيها في التواصل بحيث تخلق نوع من الاستقلالية للمواطن، وهي ليس عمارة وإنما بيت جديد. شلون الدربونة اللي كانت في السابق؟ هذه دربونة مدرجات يصعد لها وعنده يعني بيت الاستقلالية اللي يشعر باستقلاليته والخاص به واللي يحفظ شكل المدينة. حقيقة سيدي هي روعية هذه الأمور، لكن هنالك بعض المناطق استعمالات الأرض يفرض أن يكون عمودي، فعند ذاك نلجأ له. أما بشكل عام الأسلوب اللي نعتمده نحاول أن نخلق وحدة سكنية بها استقلالية بها ترابط، بها استقلالية وبها ترابط بنفس الوقت. حبذا لو يعني يكون اطلاع على التصاميم ومر السيدي في وقتها أن يكون اطلاع على التصاميم اللي تصير والأفكار اللي تدور حول هذه، لأن هي الحقيقة أمور جديدة يعني أن ندخل احنا كعراقيين سواء من ناحية النوع ومن ناحية الخلفية الفلسفية والفكرية وراء هذه البداية. يعني هو مو كتلة كونكريت نحطها وشوية نجملها، وإنما لا، بيها عمق فكري، بيها عمق فلسفي، بيها ارتباط بماضينا، بيها ارتباط بهذه الأرض. يعني هي شغلة جديدة يعني لهذا السبب. ويمكن سيدي اطلعت على جزء من التصاميم كان نالت إعجابك، بس إن شاء الله يكون أكو معرض آخر لمشاريع أخرى اللي حنعرض بها تصاميمنا، وإن شاء الله تكون بها الملاحظة اللي تفضل بها الرفيق محمد. الحقيقة هي موجودة بس مطروحة بصيغة حقيقة، مو هو أن نسوي مكان 120 متر نعطيه 60 متر، وإنما لا، يعني نخلق له وحدة سكنية تناغي العصر وترتبط بالماضي نفس الوقت. نعم سيادة الرئيس، أنا ما قصدت العمارات اللي دا تبنيها أمانة العاصمة أو اللي دا نبنيها احنا عموما يعني كتصميم أساسي، لأنه العمارة من تبنيها كثافة سكانية معينة يستوجب عليك أن تخلي ساحة خضراء لعدد النفوس يمكن أكثر، المرافق الأخرى اللي تتطلبها أيضا. بالمجموع من ناخذ بناية ارتفاعها محددة بثلاث طوابق، هواية يطلع نفس الشيء لو موزعين إلى الناس أو بانين الوحدات السكنية على عرصة مساحتها 300 متر أو 250 متر، اللي هذه بنفس الوقت تعطينا ككل يعني مساحة كبيرة، كثافة عدد وحدات للهكتار مقاربة، قد تكون شوية أكثر، نفس ما إذا بنينا عمارة مثل الطوابق. وليس قصدي فقط بالنسبة للمشاريع مال أمانة العاصمة أو مالتنا، وإنما كتصميم أساسي بصورة عامة. وبالتأكيد أكو مناطق يجب أن نذهب إلى الاتجاه العمودي
ولكن يمكن عمودي أكثر لحد 10 أو إذا كانت دوائر أو مكاتب نروح حتى أكثر من 10 إلى 20. بس كسكن يفضل يعني عالميا لحد 10 طوابق. بس عموما يعني أنا أحكي على المناطق اللي استغلال الأرض نتجه بالاتجاهين. سيادة الرئيس، الحديث عن مدينة بغداد أنا في رأيي يجب أن نفصل بين مدينتين في بغداد الحديثة. هناك بغداد القديمة الموروثة من العصر العباسي مع امتداد التاريخ حتى الزمن الحاضر، واللي معروفة حدودها يعني بالكتب والوثائق التاريخية بالشواهد اللي لا تزال باقية منها. هذه يجب أن تطبق فيها مقاييس عمرانية غير المناطق الحديثة في اللي انشئت في مدينة بغداد. أنا إذا أحرص على جمالية مدينة بغداد وتراثها، أحرص على بغداد اللي جزء من الكرخ وجزء من الرصافة، لكنه ما يمنع أنه منطقة تل محمد أن تتحول إلى مدينة حديثة تماما، وإذا متطلبات السكن المعاصرة أن تصير العمارة بها 10 طوابق أو 15 طابق، أو مدينة الثورة اللي هي ما لها علاقة ببغداد القديمة والتاريخية. الخلط بين الاثنين راح إما يحملنا أعباء يعني كثيرة، أو يخلينا نساوي بين حالتين مختلفتين في المدينة التاريخية، بحيث تصير العمارة في مركز بغداد 3 طوابق، والعمارة خارج مركز بغداد أيضا 3 طوابق، وبالتالي المركز التاريخي يعني الأصل التاريخي لبغداد يفقد سماته التقليدية، والمحيط الحديث اللي هو مثل ما موجود في أي مدينة معاصرة يحمل سمات مصطنعة. ماكو ضرورة الآن أنا في رأيي أنه نبني عمارة في محيط بغداد وتكون ذات طابع تراثي. العمارة اللي تبنى في محيط بغداد تكون حسب متطلبات العصر الحديث. هذا العصر اللي احنا عايشين به شنو هو متطلباته؟ لا يمنع أن يأخذ بعض السمات المحلية اللي هي مو بالضرورة تراثية، وإنما السمات المحلية المناخية السكانية اللي لها علاقة بمزاج الناس بعاداتهم الاجتماعية. لكن الحرص الدقيق يجب أن يتركز على بغداد القديمة. وأنا مع كل تقديري واحترامي ليس فقط لأمانة العاصمة، وإنما لكل مؤسسات الدولة اللي تستعين بالخبرات الأجنبية، يقلقني جدا وأشعر أحيانا بالرعب عندما تستشار المؤسسات الأجنبية أو يطلب منها أن تضع مخططات لمسائل ذات طبيعة تراثية. والسبب هو ليس لعجز هذه المؤسسات عن هذا الموضوع، وإنما للفساد والسطحية اللي عملت بها قضايا التراث من بلدان المنطقة. يجون السعوديين يطلبون من شركة أمريكية أن يسووا لهم مطار مثل الخيمة، يروحون مهندسين أمريكان يتخيلون حالة، يتخيلوها تخيل يعني هم لا عايشين في الصحراء ولا يعرفون طبيعة الصحراء ولا يعرفون طبيعة تطور المجتمع السعودي، لكن يتخيلون حالة ويجون يقولون لهم الله شوفوا يجي واحد أبو عقال متشارك وياهم بالمشروع، يقول لهم والله هاي ممتازة، ويروحون يسوون المشروع ويخلقون نموذج في دوائر الخبرة العالمية اللي تتعامل مع بلدان المنطقة. واحنا أتذكر بعض المشاريع اللي قدمت لنا في إطار السياحة ووزارة الثقافة والإعلام، يجيب لك شيء يقول لك هذا تراثي، لما تجي تشوفه ما له أي علاقة بالتراث. قصر الثقافة السوفيت قدموا لنا قصر للثقافة سنة 75، هو عبارة عن قبب أذربيجانية. فقلت لهم هذا كله مرفوض. قالوا هذا تراث إسلامي. نعم هذا تراث إسلامي، بس هذا مو عربي. أكو تراث عربي إسلامي
واكو تراث اسلامي موجود في بلدان اسيا وموجود في الهند. المغول بانين لا الاندلس عربي اسلامي نعم. الهند العمارات اللي بنوها المغول هم مسلمين طبعا، بعدين اعتنقوا الاسلام، ولكن ما لها علاقه بالتراث اللي بنيت عليه بغداد واللي بني عليه العراق القديم اللي هو بابل واشور. السرعه في هذا الموضوع انا اعتقد خسر. السرعه في هذا الموضوع، انا كنت راغب وانا قلت للرفيق سمير ارغب في ان احضر المناقشات مال شارع بنواس، بس بسبب سفري انه الندوه صارت اتناسفه. شارع بنواس المقترحات اللي قدمت كما فهمتها من اكثر من مصدر انا اعتقدها كارثه، واقولها بدون مجامله. المقترحات اللي قدمت لتطوير شارع بنواس هي كارثه على طبيعه هذا الشارع، لانه ايضا يجي امريكي يقول لك هذول العراقيين بلد نفط وعنده امكانيات ويريد يصرف فلوس وخلي اسوي له فد شغله. شارع بنواس مو مجمع، شارع بنواس هو عباره عن مكان مرتبط بتاريخ بغداد القديم، متنزه، يجب ان يحافظ على اصالته، ولا يكبر هذا الشارع ولا يطوره ان تنشأ به منشآت ذات طبيعه ضخمه ولا مجمعات بها استخدامات مصطنعه ما لها علاقه بتاريخ هذا الشارع وبتراثه وباستخداماته المعاصره. يعني أنا أأمل أنه هذه المسألة تعطى عناية أكثر، وأن يشرك فيها ليس فقط المهندسين اللي يعملون في أمانة العاصمة أو اللي يعملون في وزارة الإسكان، المؤرخين نعم، ورجال الآثار نعم. رجال دين ومعظم البشر ما اشتركوا في هالشيء، والمهندسين العراقيين ما حبت لا موجودين مو كلهم، يعني صعب واحد يجيب القاعة يحط كل المهندسين. لا مو كل المهندسين، والمهندسين العراقيين اكو بضعة الوف من المهندسين ما لهم علاقة. هم داس وحدهم المهندسين العراقيين. هالنقابة مالتهم خلي يبدش النقاش، هم يأخذون داستهم على الله. فبالطرق هذه الأمور هي عرض الأجنبي، واللي عرض الأجنبي مثل ما تفضل، لكن العراقي كان حاضر ويناقش ويعرف شيري، وبالنتيجة كان المطلوب أن نضع الأجنبي ضمن الجونة مو أن يضعنا الأجنبي ضمن الجونة. ويعني التفكير حقيقة الأجنبي أولا فهم إحنا مو سعوديين ولا إحنا وضع، ثانيا فهم عمق تمسكنا بالتراث الحي، ثالثا فهم إنه إحنا يعني ناس نعرف شو نريد، سواء على مستوى السياسة أو على مستوى الناس الاختصاصيين، لأنه أيضا عراقيين ناقشوا مناقشات ممتازة وحلوة. الشاعر كان يحكي، والرجل الدين كان يحكي، والمؤرخ كان يحكي، ويعني كانت ندوة هي ممتازة. يعني كنت أتمنى كل الإخوان الزراعة يحضروا. فبالنتيجة احنا نستفيد من الخبرة الأجنبية، لكن الخبرة الأجنبية ما تقودنا في هذا الموضوع. فرق بين أن نسمح لها لأنه هي تخطط لبلدنا وتقودنا، وبين أن نستخدمها. احنا الخبرة الأجنبية رايدين نستخدمها، يعني ما رايديها تقود. فهذه الأمور تمشي إن شاء الله بالطريق الصحيح. وبالنتيجة قصة العراقيين سمينة، يعني أبو النواس نقدر نقسمها إلى كل بيتين يأخذهن مهندس ويطلع فن بيه. يعني مهندس عراقي يجي يشتغل هو على الطريقة اللي يشوفها، يبدأ لأنه احنا قوم نريدها تصير عباسية مال المتوكل ولا مال فلان الفلاني، احنا نريدها تراثية بصيغة تحريك الروح التراث إلنا، يعني فتكون إن مرحلتنا المميزة أيضا، يعني هذه هم
هم يجون يقولون بهذه المرحلة مثل مرحلة حزب البعث العربي الاشتراكي إلى فترة السقوط تصير. هذه يعني احنا ما نرتاض من هذا الموضوع، لأنه ماكو كائن إلا يموت، بما في ذلك الكائن الحزبي. يعني بدليل انه كل النظريات اللي في الكون كلها مشت النظرية واحدة مشت تصير النظرية تصل ايضا يعني مداها ثم تبدي تنحني، اما وسبب طبعا البشر، لان البشر ما يطور، لو يجون البشر ضعفاء هاي تبدي الحالة. كنت تعرف مرحلة حزب البعث العربي الاشتراكي بالتاريخ، لكن هذه المرحلة مو مقطوعة وإنما متواصلة وممتدة. فإذا اكتفينا بالنقاش كافي، يعني الفكرة صارت مفهومة، الفكرة اتجاهات العامة الفكرة. إذا هسه صار مطلوب أن الفكرة نحولها إلى خطة ونقدمها مرة ثانية ونناقشها مرة ثانية ونشوف الاتجاهات اللي فيها. فيكونون الرفاق وزير الإسكان والتعمير وأمين العاصمة ووزير الحكم المحلي. المالية شو تسوي على قبل؟ ها؟ لا، أنت تستفيد منها كوزير لكل المدن الأخرى بالنقاش والتنمية والتعمق والتفاعل، تفيدك يعني المدن الأخرى. ويترأس اللجنة الوزارية رفيق طه، ويستخدمون من يريدون من الفنيين ويوجههم أن يقدموا لهم عاد يعني الشيء اللي هم، بس هم ينضجون كلجنة وزارية الفكرة قبل ما يعرضوها مرة ثانية على مجلس الوزراء ووزير العدل. أبو السياحة إن شاء الله أبو السياحة يعيش الجو، فيسيح لنا بالأمور الأخرى صورة تراثية. بس أبو السياحة عمله شايل قلاص شربة السياحة يبتدي هو ما يعرفش. هاي السياحة مثل أمانة العاصمة قبل. كان محمد إسماعيل مولد يضرب الخير، هذا ربع مادة وعنده مادة كاملة اللي يأكلنا كله. فأمانة العاصمة كانت مكروهة مني أولا، ومن القيادة، ومن الكادر المتقدم، ومن المواطن، ومن الحزب كله. وكنا نشوفها مثل يعني يقول واحد موظف أمانة العاصمة نصورها يعني لا يعني نصورها ما تدري شلون، ما بدنا لا نقبضه ولا يقبضنا. هسه أمانة العاصمة صارت غير شيء. فالسياحة هي مهمتها ليست يعني عملية خدمة بالطريق التقليدي كما يتصور، وإنما دورها الوطني غير اعتيادي. وأنا سبقا حكيت عن هذا الموضوع عام 74. الوطنية هي مو حالة فلسفية فحسب، يعني بالدرجة الأساسية حالة حياتية. فالإنسان يعتز بوطنه أكثر من يشوف حياته ماشية زين، من يشوف إلى ضمانات اجتماعية، من يشوف الناس اللي يقودوا راضي عنهم، من يشوف الشارع مبلط، من يشوف الشارع بشجرة يستظل فيها بالصيف، من يشوف اكو ضمانة العاصمة مسوية مكان لما يجي المطر والحالوب يصير جواه. اذا من يشوف انه الحاضر
باليد يقتضي الاعتزاز وبالأفق مشرك. إذا منها شنو اللي يسوي؟ السياحة تقوم بدور من هذه الأسباب. فهي سياحة للعراقيين بدرجة الأساس قبل، ولم نفكر، مو قبل، ولم نفكر في أن شلون نسوي مؤسسة سياحية حتى نستقبل الأمريكي أو السوفيتي أو المواطن بالخليج العربي أو المواطن في مصر، وإنما شلون نخلي العراقي حتى ناخذ منه عمل أكثر ووطنية مستقرة على حياة مرضية، يشتغل 8 ساعات بكامل العمل، لكن وراها يروح هو وأهله وأطفاله، يقعد ساعتين زمان قبل ما